السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير متابعي سنتر صدام الحسناوي للهواتف النقالة. هذا البرنامج برنامج من سيربح الآيفون على برامج التواصل الاجتماعي برعاية سنتر صدام الحسناوي للهواتف النقالة. جائزة هذا البرنامج آيفون 16 Pro Max مقدمة كهدية من سنتر صدام الحسناوي للهواتف النقالة. عندنا 10 جوائز شهرية للأشخاص الأكثر تفاعلا بالحساب. الأشخاص اللي راح نلتقي بيهم هم الأشخاص الأكثر تفاعلا بالحساب. يتكون هذا البرنامج من فقرتين، فقرة الأسئلة الصعبة وفقرة الأسئلة السهلة. إذا جاوبت على الأسئلة الصعبة راح تربح ويانا آيفون 16 Pro Max. إذا جاوبت على الأسئلة السهلة راح تربح ويانا هدية متواضعة مقدمة من سنتر صدام الحسناوي للهواتف النقالة. بالنسبة للأشخاص الأول مرة يدخلون للحساب، هذا الحساب الخاص بسنتر صدام الحسناوي للهواتف النقالة. طبعا سنتر صدام الحسناوي يضم الاكسسوارات والهواتف النقالة. موجود عندنا جميع أنواع الأجهزة من السامسونج والريدمي والريلمي والتكنو والأوبو وجميع انواع الاجهزه. يوجد عندنا نظامين من البيع، بيع مباشر وبيع بالاقساط. البيع بالاقساط راح يكون الاستقطاع الكتروني، يعني للي موطن رواتبهم على مصرف الرافدين، استقطاعنا راح يكون الكتروني. تجي تجيب الماستر مالتك، تاخذ الجهاز اللي يعجبك وبدون مقدمه، الماستر راح تاخذها وياك. نظام بيعنا استقطاع الكتروني. عنواننا الديوانيه السدير، سنتر صدام الحسناوي للهواتف النقاله. كل اجهزتنا راح تكون بضمان حقيقي لمده سنه. يوجد توصيل لجميع محافظات العراق.